ها والمغرب قال لك انا الفيتو الفرنسي والفيتو الانجليزي والفيتو الامريكي معايا، ومازال ما داش الصحراء. صافي اش غنديرو؟ ما غنديرو نمشيو عند جنوب افريقيا تدعمنا باش نديو الصحراء. اما لقيتو شعب فريد من نوعه مسكين، ما عارف اللي في نص الزرواطه، وحتى اللي قاري دكتور طبيب بروفيسور لا يفقه شيئا في السياسه، وجالسين كتبردعوا في عباد الله. والمغاربة يتساءلون اين هي الثروة. الثروة يا خويا تيشدوها تيعطيوها رشاوي، لان الجامعة المغربية ما قادراش تصنع قامات دبلوماسية للترافع عن المغرب سياسيا. alors اش كنديرو حنا؟ كنصيفطوا المخابرات هما اللي كيوليو خدامين الدبلوماسية بالشوانط وبالكاميرات وبالميكروفونات وبالدريات والكوكايين والخمر والزرقالافات، وحده كتنطح الاخرى. هادشي اللي عندنا في المغرب. فهادشي هذا كامل عاقوا به عباد الله. الباراغواي دارت ديك ها دات لمكم جوج سبيطارات، السبيطار ما عندكش في المغرب، مشيتي درتي جوج في الباراغواي. ناصر الزفزافي بغى سبيطار مشى ب 300 عام د الحبس هو واصدقائه. شتي المغرب شحال زوين، المغربي كيبغي سبيطار كيمشي 300 عام د الحبس.